ملكة جمال، وتحضر معي إذا ميليسا دريس، وهي متسابقة مشاركة في ملكة جمال جامعات العالم. مرحبا بك معنا ميليسا. الزول في الأول. الزول في اللام أمشي صلي. صباح الحمد لله. في الحمد شنو؟ لله صباح الحمد لله الحمد لله. يسلمك. إذا ميليسا دريس، اللي ما يعرفكش قولي شكون انت، شكون هي من هود ميليسا دريس؟ Mélissa Deliès, c'est une jeune fille. في تقرا في الجامعة deuxième année sciences économiques مهم. في بجاية. d'ailleurs D'accord. je passe un salut كاع الناس بجاية اللي راهم يشوفوا فينا. مهم. وتاني je suis Miss Catwalk في الكونكور Miss Diamonds Algeria. مهم. تحصلت على هاد لو تيتر. وحنمثل الجزائر في مسابقة عالمية كي ميس يونيفرسيتي. Mhm, mhm. Bon courage pour شكرا. cette participation. ملكة جمال جامعات العالم، وش تمثل لك يعني هذه المسابقة؟ بزاف أشياء ديجا. هي مسابقة ثقيلة نوعا ما، يعني راح تكون منافسة قوية بين ملكة جمال العالم. نعم. يكون 126 دولة représentante de chaque pays. Franchement c'est un honneur pour moi نمثل الجزائر في هذه المسابقة. En plus je vais toucher plein de filles vu qu'il y aura 126 nations, donc مثل لهم الثقافة والتقاليد الجزائرية. Déjà par la tenue تاعي, donc je serai en robe kabyle. Aussi il y aura un concours de talent, donc الرقصة. Je vais danser. الرقصة القبائلية. Exactement. طيب وش ربما العوامل اللي حفزتك انك تشاركي يعني في مسابقات مثل هذه؟ يعني نتحدثوا عن مسابقة ميس دايموند اللي كانت التجربة الأولى لك. نعم. دونك شفت كاستينغ ورحت درتو et j'ai été prise. Monsieur le Amine Sibia m'a repéré, que j'embrasse cette année. C'est un très bon manager. كي كنت صغيرة كاع يقولوا لي t'as l'étoffe باش تكوني mannequin et tout, donc c'était comme une évidence on va dire. طيب ميليسا، يعني نشوفوا انه ملكة جمال الجزائر يعني في كل مرة هناك يعني انتقادات، يجوهم انتقادات، يعني انت هل تتقبلي انتقادات؟ نعم. On n'est pas parfait, on ne peut pas plaire à tout le monde, donc j'accepte les critiques, oui. Et franchement, ça ne m'atteint pas. Qu'il y ait des critiques, elles sont constructives. Il y a des gens, ils font des critiques, on peut s'améliorer. Ou qu'il y ait la plupart, malheureusement, ils critiquent juste pour être méchants, pour blesser. طيب وش هما المعايير يعني اللي يشوفوهم يعني في المتسابقات في لي ميس، يعني في لي كونكور اللي جوزتيهم؟ Je voudrais un seul concours. Miss Diamond, déjà, il fallait être grande. Il faut avoir la taille, on va dire. Il faut تكون عندنا الثقافة, genre la culture. وتاني il faut تكون البنات عندها حضور, la présence والكاريزم. Je pense عندي هاد les critères. طيب شحال في عمرها ميليسا؟ 19 ans. الله يبارك. 19 ans. واش تقراي؟ وشنو هما لي زيتود لا كيت؟ Comme je l'ai dit, ندير des études en sciences économiques. en sciences économiques. طيب انت راح تمثلي يعني راح تكوني سفيرة الجزائر يعني في مسابقة ملكة جمال جامعات العالم. وشنو هما ربما لي كريتير اللي راكي مبازيه عليهم باش يعني تتحداي الجميع في المسابقة؟ Déjà كي نروح نديهم des cadeaux typiquement algériens. تمر عندنا de meilleurs تمر في العالم. تاني par les tenues كيما قلتو. la langue. أنا نهضر عربية قبيلية, دونك نهضر قبيلي مع العربية. et voilà. بالنسبة ربما اللباس اللي حتمثلي به الجزائر فقط الجبة القبائلية، أما حيكون فيه ربما لباس تقليدي آخر عريق من تقاليد الجزائر؟ بس دو روب كابيل, وحدة تيبيكمون كابيل والأخرى ريفيزيتي جور مودرن بربر. لماذا اخترتي فقط الزي القبائلي؟ لأنه الجزائر عندها ثقافة الله يبارك، هنا في كل مكان عندها موروث ثقافي.
باسكو ما لقيتش سبونسور دونك هاد سي دي روب ا موا دونك سي كاين سبونسور حاب نلبس دوطخ توني يا با دو سوسي مهم. اذا نقدر ندير ديفيلي غير ليا افيك توت لي توني. وشحال ربما واش يطلبوا منكم يعني المشاركه، يعني عدد الفساتين اللي تقدري تمثلي بهم الجزائر؟ وحده برك. اوكي. مهم. يعني الفستان كما يقولوا اللي راح تمثل به الدولة الجزائرية. طيب ميليسا، هل ميليسا مع أم ضد عملية التجميل؟ يعني نشوفوهم يعني يقوموا بعملية تجميل، يعني خاصة يعني لي ميس، كاين لي ميس اللي يخلطوا شوية في وجههم في روحهم. Non, personnellement, je n'ai rien contre. كل واحد يدير واش يحب, mais il faut pas être hypocrite avec soi-même. كي ديري, faut assumer, faut pas dire oui c'est naturel et tout. Maintenant, كل واحد يدير واش يحب. أنا personnellement, je ne vais pas faire de la chirurgie et je ne compte pas faire de la chirurgie. Je suis contre. طيب ميليسا، يعني فيما يخص يعني مسابقة ملكة جمال جامعات العالم، علاش بالذات خيروا ميليسا إدريس؟ على ما خيروش ميس دايموند، على ما خيروش ربما يونوتخ دوفين، علاه بالذات ميليسا إدريس؟ ديجا ميس دايموند حتروح تمثل الجزائر في ميس دايموند اوف ذا وورلد. كاين لا بروميير دوفين مثلت الجزائر باردون في اكسكيز فيس كي سي باسي او غانا. وكاين تاني جانيت ميتوري كو جو سالي حتمثل الجزائر في نيجيريا في ميس في ميس يونيفرسيتي افريكا. وقعدت انا حنمثل الجزائر في. طيب ميليسا، يعني في مسابقة ملكة جمال يعني جامعات العالم، وشنو هما المشاريع ما بعد المسابقة، مشاريع ميليسا يعني؟ ديجا بديت عندي مشروع نعطي لي كور دروس خصوصية للتلاميذ اللي عندهم لي لاكون في الرياضيات وفي فرنسا. Pour moi c'est important de transmettre العلم les enfants. وكي نكون في en Corée إن شاء الله. إن شاء الله. Je vais essayer de faire هذا تاني نعطي لهم le savoir الثقافة هذوك les enfants اللي ما عندهمش les orphelins par exemple. Ils n'ont pas de parents donc ما يقدروش ils peuvent pas compter sur quelqu'un يقول لهم il faut étudier et tout ولا ils vont leur montrer هذا le chemin. طيب الموعد وقتاش راح يكون إن شاء الله المسابقة، وقتاش حتكون؟ Le 24 حتى le 2 décembre le 20 décembre pardon. إن شاء الله. إن شاء الله في كوريا الجنوبية. ولا فينال في الكمبودج. في الكمبودج بحول الله إن شاء الله. نتمنوا لك كل توفيق ميليسا إدريس. إن شاء الله وإن شاء الله je vais porter haut et fort les couleurs تاع الجزائر. إن شاء الله يا ربي، وإن شاء الله تمثلي أحسن تمثيل الجزائر في كوريا الجنوبية. نشكرك على الحضور.